أنا قبل ما أطخ لازم أعرف على مين بدي أطخ، ومين اللي بده يسنده، ومين اللي بده يسندني. وهذول السؤالين صغار علموني إنه السياسة حرب بس ما فيها طخ. طيب احكي لي شو شفت بالمنام بالضبط؟ شفت واحد بعرفه ماسك سكين وبيجرح فيكي، حتى أميرة كانت واقفة تتفرج عليكم. What do you mean you never thought about it? Farid Bek, you are making a big mistake. Farid Bek, you just can't... Hello? Hello? جبران عايش في لبنان في قرية على جبل اسمها بشري، وهو من قرية أذهل العالم في كتاباته. يا عيني عليك، هون مربط الفرس. يا ريت في بلادنا يعرفوا بأنه لكل بلد جبرانه. فشرت إني أشهد على فريد بيك. اطلع برا، اطلع. راح تندم لأنه كان دورك قدر في توريط أميرة. اطلع برا، برا. يعني أنا هسه صرت صغير وما بعرف. أنا اللي دلك على تجارة الحشيش غيري، أنا اللي عرفك شو هو الحشيش غيري. أنت كنت تعرفي شيء؟ سكر ثمك، احنا بالشارع لا تحكي هاي الكلمة. طرف ثالث بيهددني إذا بجيب سيرة العقبة أو بتحالف مع الأمريكان راح يشهروا فيي بقضية البنت اللي اغتصبتها. بكرة أي ساعة نازلين على العقبة؟ من الصبح. في حدا بيعرف إني نازل أنا وإنتي؟ لا. وأميرة راح تيجي معنا؟ هالخطرة ما في لزوم. شفيق اسحب ورقة دورة. مش هذاك اللي بضل مع الصحفية الأمريكية؟ صحفية أمريكية؟ هذا شكله من البلد من هان. يا زلمة صار له فترة بيجي هان. اسحب من هون. بحتك بحدا؟ يا عيني شو خلصت؟ وهاي البنكة حبيبي عليك كامل عوش. بس شاطر تحكي، عد اللي بدك ويلا. هي 3 5 18 9. هاي اجا جريس. ودائما حامل العالم على شو؟ مين غالب ومين مغلوب؟ الكل غالب والكل مغلوب. دقة بدقة. انتوا شايفين هذاك اللي قاعد بالزاوية؟ شفناه تطلعش عليه. هذا النمرة جديدة. تعرفوا صارت القعدة هون مثل قلتها مشبوهة. وين نقعد يعني؟ نرجع لقهوة جبل عمان. يا زلمة شو قهوة جبل عمان؟ ثلث ارباعها أمية، أصلا بتلاقيش حدا تفتح معها موضوع مهم. قلة ما خرجت هالقهوة متطوعين لفلسطين، بس هلا دورها اختلف. عادي، النضال له مراحل والأجيال لها أدوار. بس النادي بيجي عليه كثير من ولاد الإقطاعيين المثقفين، وهدول ممكن يستفاد من إمكانياتهم الثورية. صح، لاحظ إنه الشيوعية الصينية أجلت رفع شعار مصادرة أراضي الإقطاعيين حتى ما يستفزوا أبنائهم المثقفين. هذول مش ممكن تستفيد منهم عنا، لأنه معظم ثقافتهم غربية بحتة. حتى لو ممكن تجيرها يا رفيق، في مرحلة النضال الاشتراكي لازم الواحد يتمتع بالذكاء وبعد النظر. لاحظ في التجربة اللينينية كيف استفادوا من البرجوازية المتفسخة واستفادوا منها، دخلوا فيها. يا جماعة احنا بلشنا الحكي بانه في وجوه مشبوهة بتيجي على النادي، فخلص نلم الموضوع ونحكي في مكان ثاني، لانهم
عن جد بيعرفوا بأي موضوع ممكن نحكي فيه. مش بعيدة، أنا سمعت إنه في ناس بتقرأ حركة الثم والشفايف، وإذا ما عرفوا شو اللي بتحكيه على الأقل بيعرفوا إيش هو الموضوع. بعدين ما في دخان من غير نار. تهافت هاي الوجوه هون بدل على إنه في رقابة ومتابعة، فديروا بالكم مزبوط. اللي بيحكيه يوسف صحيح. هسا سكرونا هالموضوع وحكوا لنا موضوع الزلمه تبع النسوان، لقيتوه ولا لسه؟ قبل ما نسكر الموضوع لازم تمر بكره الصبح عند موسى. موسى؟ المفروض يطلبني أنا. غريب. وشو فرقت؟ بعدين يمكن موضوع خاص. لا، يفترض إنه ضم جريس للحزب رسميا. بالخارجية؟ ما ظنيت. طيب وين بدي الاقيه؟ وتمر عليه بالقنصلية. يعني انت من يوم الهدنه ما رجعت لفلسطين؟ انا رجعت بعد الهدنه بشوي وظليت بالقريه. حسيت بفراغ كبير وصعب، بس سعدة سهلتها علي وجيت لعمان. السلام عليكم. عليكم السلام. مليح اللي جبت الشاي. مصطفى عايف الفواكه في فلسطين. مرتي سعدة. اهلا وسهلا. اهلين يا اختي. اهلا وسهلا. اهلين فيك يا اختي. مثل ما قلت لك يا مصطفى، لو اني ما تجوزتش كان ابصر انا هسه وين ضايع. احمد يضل يحن. شوف، اذا كنت انا العوقه خلص ارجع. احنا بنقول الكلمه وما بنرجع بيها، مش هذه عوايدنا؟ طبعا ولاد الاصايل ما يرجعوا بكلامهم. مثل ما اتفقنا، باجي عندك وببات ليله ولا ليلتين، ولا اقول لك ليلتين. متى هالحكي؟ ثبتها عندك. بثبتها. ومثل ما اتفقنا يا مصطفى، لما بجمع سلاح بجي لكم. يلا بدري يا مصطفى. على فكرة أنا مش مقطوع من شجرة، أنا إلي قرايب كثير في عمان. بعرف بس ما قلت لي وين ساكن. دير أيوب. ما غيرها؟ ما غيرها. يلا بخاطركم. الله معك. السلام عليكم. مع السلامة. مع السلامة يا مصطفى. انت زعلتي؟ لا عن جد انت زعلتي. ما انت قلتيها، اذا انه بخاطرك روح. وانا غايب كل الليلتين يا سعدة. انت مفكرني هبله؟ انا عارفه انك اتفقت مع مصطفى قبل ما يجي لهان، وخليتني اقول كلمتي وانا كنت امزح. احنا لا اتفقنا ولا اشي يا حياتي. مصطفى طلبني بشغلي وراح اقضي له اياها كل هالليلتين، مش راح اغيب اكثر من هيك. بعدين اصلا انا ما بقدر اغيب عنك اكثر من هيك، بشتاق لك. بس انت كنت متفق معاه قبل ما يجي. يعني انت بتقبلي لجوزك ياخذ اذن من حدا قبل ما يقرر؟ انا مرتك كثيره يعني لو اخذت شوري؟ لا مش كثير. واذا اني بدي اروح من غير موافقتك خلص بطلت. تضحك علي. اصلا انا بنت اصل، وما بقبل انه جوزي حبيبي تصير كلمته كلمتين. سعدة حيرتيني، بدك اياني اروح ولا ما بدك اياني؟ هسا انا حيرتك ولا انت اللي ضحكت علي؟ معاش اللي يضحك عليكي. ايوه، سمعني مثل هالحكي. واسمعك احسن منه كمان. تحبيني؟ لا، ما طيقك. ولا انا. احسن. معناته كل واحد يروح لحاله. قولتك كل واحد يروح لحاله. طيب روح لشوف. وين اروح؟ اقول لك تعي روح لعندي. لا، انا اضلني هان وانت تعال عندي. شو رايك حبيبتي اخذك مشوار؟ موافقة. يلا. انت متأكد انه هذا هو المكان؟ متأكد، هذا هو المكان حسب الوصف. نستنى شوي. سلطانة، انت بتعرفيه منيح لابو شيبان؟ معلوم بعرفه منيح، ولا جاي هيك؟ بس هاي أول مرة باجي فيها العقبة، وأول مرة بشوف البحر. البحر حلو كتير، بس للي بده يشم الهواء مش للي بده يهرب.
إذا إنك شاطر وحاسب حساب كل إشي بتهرب وإنت مبسوط، وإنت بتشم الهوا. وهلا بضاعتك من وين راح تيجي؟ من عمان. تركية ولا لبنانية؟ هذا أنت بتعرف. من سنتين وجاي كل شهر اللي نزل على العابة، وبعرف كل اللي في المينا. شو بدك بضاعة أنا جاهز بستورد لك، بس لهلا ما قلتي لي شو اللي بدك إياه مني. المهم إن نجيب قارب اليوم. قارب ولا لانش؟ لانش، بس المهم اللي يسوقه يكون مضمون وإحنا بنرضيه. وأبو شيبان هذا ما في عنده لانش؟ عنده، بس العين صارت عليه وعلى جماعته. اللانش بده يضل موقف من شان ما حدا ينتبه لأي حركة. يعني باختصار بدكم تجددوا فريق الشغل. الزلم موجودة، لا تسأل. وانت اللي راح تستأجر اللانش ها؟ أنا وياك، على أساس إننا متزوجين وبدنا نقضي لنا كم من يوم. هاي الخطرة يومين وبس، والخطرة الجاي نستأجر أسبوع ونجيب أميرة ونشوف لنا واحد معاها. بيكون جوزها يعني؟ طيب كيف بده يوصل الحشيش باللانش لمصر؟ هاي خليها علينا. بس ما في طريق. لا في. انت بدك تعرفيني بالعقبة؟ أقول لك فيه وراح تشوف. سلطاني، قلتي لي انه في اشي تاني غير الحشيش، شو هو؟ لوقته بتعرف، وإن ما عرفت تحسب. كلامك ملغوم يا سلطاني. شريك وما بعرف شو الطبخة؟ يمكن أبو شيبان بين. يا لطيف، كأنه جاي على ساحة معركة. ولا هذا أبو شيبان. الله يسترنا منه. هلا يا حي الله. هلا ابو شيبان. يا هلا. شلونك يا سلطانة؟ وش علومك؟ مثل علومك، أعرفك زلمتنا حكمة بيك. هلا. يا هلا بيك. هلا ابو شيبان. هلا هلا. حكمة بيك موظف وتاجر بنفس الوقت، بس مش أي موظف ولا أي تاجر. ظني شفت الوجه قبل هالمرة هذه. يمكن هو بيجي العقبة دايما. حياكم الله، تفضلوا. هلا ابو شيبان. هلا. يا هلا. ليش ما رحت معهم على المهاجرين؟ مشان المصاري؟ مشان مصاري مشان غير مصاري، هذول النسوان جوهم موبوء. ما انت هذيك اليوم بقى بدك تروح معهم. بدي اروح، كنت بس هيك عشان اتسلى واتفرج. انا عندي قناعات خاصة، اذا بدي اعاشر مرة لازم يكون في بيني وبينها حالة حب، حالة تفاهم، قناعات معينة، مش دفع مصاري، الشغلة مش بيع وشراء. طب انت ليش بدك تروح؟ بجوز قعدتنا اليوم حفزتني ابطل اروح. تعرف صحبتنا مع الشباب صارت مشبوهة، بعتقد انهم مراقبين. انت دير بالك، ما تنسى انك ساكن جنب خالد. سبق وقلت اللي بده يخوض هيك معركة بده يتحمل اي نتائج. والله انت ادرى بحالك. صحيح بدك تصير عضو رسمي في الحزب الشيوعي؟ نشوف. انا بالنسبة لي صرفت النظر عن الموضوع نهائيا. كنت افكر فيه من الاول. اجى ابوي اشترى المحلين البزق محل الموبيليا وفتحنا على بعض ليوسع الشغل. الطلب على الموبيليا والعفش صاير نار. ولك هسه بدك تحول من شيوعي لرأس مالي؟ زي اي شيوعي واي رأس مالي يا زلمه، احنا شغالين يا عباب الله. لا بمزح بس. لحد هلا مش عارف الليله في بضاعه ولا ما في. قلت لك ما في، الخطرة هاي كلها ما في. وبايش نستنى هلا؟ انت ليه تسأل كثير؟ عشان اعرف شو اساوي اذا الطريق لحد هلا مش عارفها. تسوي اللي نقول لك عليه، والطريق ما تسأل عنها. ايش؟ سعيد. حكمة بيك؟ ايوه. لو سمحت خلك على الشط.
ماشي. حاضر يا باشا. هسه بنطبع الكتاب وبنهنشره وبنرسله على طول. لا ما بتأخر فيه. حاضر، مع السلامة. هلا. أهلين جريس. هلا فيك. كيف أحوالك؟ الحمد لله. بعد إذنك ثواني. خذ راحتك. يا أبو غازي، أبو غازي، شو بتشرب؟ أي شيء، شاي. مرني يا بيك. هات لي شاي وهات لي واحد قهوة. حاضر. عن إذنك جريس، دقيقة واحدة. خذ راحتك. الله عليك يا ابو شيبان، في حدا بيفطر سمك على الصبح؟ معلوم، ما في احسن من السمك. لما الصيادين بيرجعوا من البحر عند الفجر بيكونوا ماخدين معهم بوابير ومقالي، بيولعوا على الشط وبقلوا، بيدبوا السمكة وهي لساتها بتلعبطة، تطلع ما في أطيب منها. تفضلي. إذا ودك إياه أطيب كليه مع الشطة، الشطة مليحة حامية بتفور الدم بالعروق. نفسخ لك إياه؟ فسخ يا حكمة، فسخ. بين المدام ما تدري شلون يتاكل السمك. وهيك تاكلي سمك على المضمون ولا شوكة. تفضل. فسخ يا حكمة، فسخ. جرب الشطة يا سلطانة. آسف تأخرت عليك. بسيطة، قهوتك ثلجت. أنا دايما هيك، نفسي أشربها وهي ساخنة. شو الأخبار الحلوة اللي سمعناها؟ قال ناوي تدرس في الجامعة الأمريكية. يعني قصدي فيش قدامي بديل غيرها. يغني في عبك، هذا صح له يدرس في الجامعة الأمريكية. أصلا الجامعة الأمريكية تتفوق على كل الجامعات في المنطقة. صحيح، أنت بتعرف طعمي؟ طعمي بعرفه، طبعا بعرفه، التقيته مرتين ثلاث. بكفيك المرتين. أصلا هذا واحد مرتد عن الحزب ومشبوه. أوف. زي ما بقول لك. على كل حال يا رفيق، هسا بنقدر نقول لك يا رفيق. احكي. طبعا أنت من عائلة إقطاعية ومحترمة، وإحنا العشائر الإقطاعية ما بتهمنا، لأنه بنحاول نستفيد منها ومن نفوذها، مثل ما بيعمل الحزب الشيوعي الصيني. أبو غازي، خذ هذول الأوراق لنعيم بيك، خليه أنشنهن ويرسلهن على طول. طالبينك ضروري جدا جدا بقسم السفارات. هسا بيجي. بعد إذنك جريس، بدي أشوف شو فيه وبنرجع بنكمل كلامنا. لا تخاف منه. بس مبين عليه ملقلق.
بس رايحين نثبته. هاي لأنها أول مرة. وش رايك الليلة تباتي هان بالشاليه؟ لا، الشاليه خليه، جاي وقته. بلاش تاخذ العين عليه من هسه. لعاد تباتي عندي بالمضارب. خليها المرة الجاي. وانا اقدر اصبر. ها مشينا؟ شوف نرجع لنش اليوم. وش ودك اللنش الحين؟ انا اقول خليكم الليله هان. ما هو مش معقول المشوار هذا كله عشان ليله. وبعدين لزوم تبين شمة هوا وخلينا نشوفكم. الصحيح الواحد ما يشبع منك، قصدي ما يشبع من شوفتك. الله عليك يا ابو شيبان، هذا لطف منك. يلا مشينا؟ ايوه تفضلوا. آسف عوقتك كثير. لا بسيطة. كنت بدي أسألك، أنت بتعرف أميرة بنت بلدكم؟ أميرة بن سلطاني طبعا بعرفها. أنت من وين بتعرفها؟ جايك الحكي. ما هو طعمي هذا هو راس الأفعى. اتعرف على أميرة وصارت بيناتهم علاقة على الغميق يعني. جارها لدور وأفسدها وصار يعطيها مصاري. مثل ما بقول لك أخذها لعند فريد بيك والباقي عندك. هسه مشان أجيك من الآخر، في ناس من جماعتها يجوا لعند فريد بيك وابتزوا مرة ومرتين والزلمة دفع لهم كثير. بس مش هون السالفة والقصة دخلت مرحلة أكبر من هيك، مرحلة مش ممكن تتصورها. اتفاجأ فريد بيك بأول جهة بتهدده وبتتهمه في البنت إذا ما عمل هيك وهيك، يعني مثل ما بدهم، وقالوا له بنفضحك. وأنت بتعرف هاي الشغلة فيها حبس مليحة طبعا غير الفضيحة. قلنا لحد هون وبتتدبر، لأنه طعمة رغم نذالته رفض يشهد، ونذاله خوف مش حلوة من طعمة. بس مع هيك ظل التهديد شغال. ومن مين؟ من جهة ثانية عكس الأولى. مش فاهم مين اللي بيهدد؟ قوم نتغدى وبحكي لك. انت بتعرف مين الجهة الأولى اللي بتهدد؟ مين؟ الأمريكان. بدهم فريد بيك يسقط هاي الحكومة حتى يجيبوا حكومة موالية لهم ومشوا مشاريعهم. ليش هو فريد بيك بيقدر يسقط هاي الحكومة؟ ما هم معهم اثباتات ووثائق بالدين الحكومة، او بالاحرى بالدين اعوانها وزريبها. واذا فريد بيك قدم الوثائق لمجلس النواب اكيد بسقطها. شوف احنا بهمنا تسقط هاي الحكومة لمصلحتنا، لكن ما بنمشي مشاريع الامريكان. فريد بيك لما يئس فكر انه يلتف عليهم وياخذ الوثائق وبس. تعرف ليش يجريس؟ حتى يستفيد منها وبعدين يطنشهم، وخصوصا النظام طامع، لانهم من غيره ما راح يقدروا يثبتوا عليه التهمه. لما فريد بيك فكر يعمل هيك طلعت له مفاجاه ثانيه. اتصلوا في جماعه وقالوا له اذا بتقدم الوثائق والاثباتات لمجلس النواب راح نفضحك في البنت ونخليها تشهد عليك. يعني هسه هو مثل البالع الموسى على الحدين. اذا بده يشتغل على اسقاط الحكومه راح ينفضح، واذا بده يغرش عليها احتمال ينفضح. طب هسه انا شو المطلوب مني؟ مالك يا جريس، انت هسه صرت بينا وفينا، ويفترض فيك انك تخدم الحزب، لانه الحزب بده يخدمك اما بسفرك او بالتحاقك بالجامعه الامريكيه. مع كل احترامي يا رفيق، انا ما بقايض، انا بتصرف حسب مبدئي ومعتقداتي وبس. هاي النقطه ما في عليها خلاف، وانسى قصه الجامعه. انت لازم تخدم الحزب الشيوعي، لأن الحزب الشيوعي هدفه يدعم فريد بيك ويسقط هاي الحكومة. أي إذا فريد بيك بنفسه بدعمنا كثير. يعني أنت وجماعتك تضغطوا على أهل الأميرة وتخليهم يلفلفوا الموضوع. طيب الجهة الثانية الحكومة والإنجليز كيف ضمنوا يجيبوا أهل البنت والبنت ويرفعوا قضية ضد فريد بيك؟ ما هو هذا اللي مجنن فريد بيك، كيف عرفوا أميرة، كيف وصلوا لها، شو اللي خلاهم يضمنوها، وكيف صارت ورقة ضغط في إيديهم. شغلي بتحير. بس راقت لك مظبوط؟ يعني راقت لي، بس شو الوثائق اللي بالدين الحكومة؟ هاي بالدين موظفين الحكومة، وبالتالي بالدين الحكومة نفسها. بدينهم بإيش؟ بالكامب تبع العقبة. شو الكامب؟
وثائق تثبت عمليات تهريب في العقبة اللي اصطلحوا على تسميتها في الكامل. هذول بيقوموا بعمليات تهريب كبيرة وخطيرة في العقبة ومجندين ناس هون وهناك، وأميرة هسه هي الورقة الرابحة اللي بغضطوا فيها على فريد بيك حتى يسكتوا. وما تستغرب، يمكن هم متقصدين من أول يعملوا. دزوا أميرة على طعمة وطعمة وداها لعند فريد بيك حتى يقبلوا فيها. وشو اللي بخلي بنت قاصرة تروح لعند طعمة بعدين تروح لمكتب نائب؟ سرحت في القصة طيب وشو بيهربوا هذول؟ هذا الحكي بتعرفه من فريد بيك لأنه بده يشوفك. يلا قوم قوم. مشان الله يا بيك، صار لي ساعة بستنى فيك. خير مالك؟ ابني ما قبلوه في المدرسة وما في غيرك بحلها. ومين المدير؟ الأستاذ تحسين. هاي بسيطة، بكرة مر علي على الدائرة في العبدلي وبكون حكيت لك معه. بارك الله فيك، الله يسترها معك يا بيك. توكل على الله. شكرا لك يا بيك. شايف؟ طول هذا بنخدم في هالناس. شو بدك تسوي؟ عمل الخير ما من قال له لا. اهلا وسهلا. اهلا استاذ فريد. يا مرحبا. اهلا بيك. بصراحة يا شباب، أنا دعيتكم هون عشان أحكي لكم عن قضية المخدرات وقضايا أخرى ثانية. بالنسبة للمخدرات بيهربوها عن طريق وسيط بالبحر. هاي المخدرات بتوصل النقب وبنقلوها لصحراء سيناء وبعدين بتتزود لمصر. المخدرات مش هي الحلقة الأقوى في الموضوع، لا، في موضوع الماس. الألماس هاد موجود في مناطق في العقبة إحنا ما بنعرفها وين. هذا الألماس موجود بكميات كبيرة، موجود بين طبقات الصخور الصغيرة، وهاي ثروة وطنية كبيرة ببيعوها من غير ما تتعالج علشان يستفيد فلان أو علة. يعني إيش مثل الكذب؟ لا، لكنه حقيقي. فأنا بقول يا شباب، الحكومة لازم تسقط، مش عشان الأمريكان بدهم يسقطوها، لا، لأنه المصلحة الوطنية بتتطلب إنه الحكومة تتغير. وعشان هيك أنا عندي استعداد أضحي بنفسي واللي بده يصير يصير، لأني أنا كاشف كل هاي الطوابق. دبروا لي قضية البنت عشان يبتزوني منها، لكن أنا راح أصمد وراح أضل لآخر المشوار. قضية البنت هاي إذا صارت بتعمل لي فضيحة. الفضيحة هاي ممكن يتأثر فيها جماعتي اللي هم المعارضة، وإذا تأثرت المعارضة ممكن إن يجي رئيس حكومة ويكون موالي للأمريكان. ولا يهمك فريد بيك، أنا جايب جريس لأنه بقدر يقوم في المهمة. كل رأس مالها يشوف حدا من قرايبها يمون على أهلها ويسكتهم. أهلين أخ جريس. أنا أخ جريس مستعد للي بدهم إياه أهل البنت. إذا بدهم عريس لبنتهم بأمن لهم عريس، وإذا بدهم مصاري أنا مستعد في المبلغ اللي بيطلبوه. المهم الموضوع ينتهي بشكل أو بآخر. أي مش معقول مصير الجميع ومصير إسقاط حكومي مرهون بشكفة هالبنت. القضية مش قضية البنت، لا، القضية مين اللي ورا البنت.
ايش مالك؟ ولا شيء. فكر بيوسف؟ شو يوسف؟ يوسف أنا بالنسبة لي انتهى. أقصد كرفيق مش كصديق. طب ليش قلقان؟ بفكر بهالدنيا. انت لمتى بدك تضلك حامل الدنيا فوق كتافك؟ معقول كل هالقد الإنسان لما يحب بتنعم قماره؟ كيف الإنسان ممكن يتحكم بمشاعره؟ هيك تكون بإيده، وقت ما بده يمسكها بيمسكها، وقت ما بده يفلتها بفلتها. تخيل إنك بتحب بنت وفجأة بتكتشف إنه وضعها بطال، يعني عندها علاقات مشبوهة، وبالرغم من هيك بتسامحها. ليش؟ قال لأنك بتحبها. أنا بعتقد إنه المسألة مش مسألة غفران. المسألة زي ما حكيت أنت مسألة مشاعر، وأنت أكثر واحد بيعرف هذا الموضوع. هذا مش حب، هاي رغبة. بس أنت بتخلط بين الحب والرغبة زي كثير من الناس اللي بتخلط بين شيطان الرغبة وجنون الحب. والله وأنا عارف يا شفيق، بجوز أنا مفهومي واعتقادي لهي العلاقات مختلف، صعب حدا يتصوره. لا، أنا متصوره تماما، وأنا بأكد لك إنه اللي أنت حاس فيه مش حب. وبرأيك إنه هذا ممكن يستمر؟ ممكن، بس بشرط عكسي. هيك دخلنا في الفلسفة. هاي اللي بتحكي عنها وبعتقد بعرف مين هي، وعلى الأغلب حدسي مزبوط. عموما إذا بتضل علاقتك فيها بدون زواج أو تقارب فعلي رح تضلها في بالك وما رح تنساها. بس مجرد ما فرغت هاي الرغبة مشاعرك رح تطير من بين إيديك. ليش هو الحب له معنى متعارف عليه ولا له تفسير أصلا؟ يا صديقي، أنت في دائرة العاطفة اللي ماخذيتك للرغبة. ما بعرف، يمكن تكون قربت. بس برضو ما وصلت لإحساسي اتجاهها. بعذرك، أنا تركيبتي مختلفة شوي، وبالرغم من هيك رح أحاول أفهمك. أنا بتخيل إني ممكن أحب وحدة عدوة، وحدة إمبريالية، تكون هي بخندق وأنا بخندق، ونلتقي عادي زينا زي أي اثنين عشاق نحب بعض، وكل واحد بيرجع لخندقه ولا كأنه إشي صار، وممكن تستمر العلاقة بشكل طبيعي. يعني مش حب؟ هيك جاوبت لحالك. أنت بتعرف شو أحسن إشي ممكن تعمله معي؟ تشرف وترجع للنوم، خليني لحالي. عبد الله على السلامة. الله يسلمك، تفضل انزل اشرب لك شغله. بعدين بس بدي انزل الشنطة. الحمد لله على السلامة. اهلا يمه. الحمد لله على السلامة يمه. الحمد لله على السلامة. طمنيني شو سويتي؟ ولا شيء. تفضلوا تفضلوا. كيفك يا أميرة؟ الحمد لله. انبسطتوا؟ يعني ليش؟ لأنه المشوار من غيرك ما بسوى. شفت كيف أنا اللي بحلي القعدة؟ بتحليها وبس يا أميرة. أصلاً الرحلة من دونك مثل عدمها. طب شو سويتوا هناك؟ الكلام هذا لا تحكي فيه هلا. بدري، أنا بسأل شو سويتوا أشياء ثانية. أكلنا سمك. بس؟ اسمع يا أميرة، قبل ما تنتبه ماما كيف أشوفك، بدي أشوفك لحالنا. ها؟ الو.
ايوه انا سلطان. ايش؟ حضرنا كل اشي، شفت الزلمه واتفقنا. ايش نسوي؟ قصدك زلمتنا بده يشوف واسطه لاهل البنت؟ ضحكتني. البنت عندي وين بدها تروح؟ مين هذول؟ البنت عندي وما بتحكي كلمة من غير شوري. لا تخاف، خلكم مثل ما انتوا وخلص، ولا تسمعوا لحدا. البنت تحت سيطرتي أنا وبس. يلا مع السلامة. أميرة. اقعد. انتي ثرثرتي شي بموضوع فريد مع حدا؟ أنا؟ بإيش ثرثرت؟ اسمعيني منيح، هاي ما هي لعبة، هاي شغلة أكبر منك. حدا حكى معك؟ هو ما حكى يعني، بس إيش؟ في ناس قالوا لي ننطيكي مصاري قد ما بدك. يعني ينطوكي مصاري مشان إيش؟ إيش تعملي يعني؟ بس أروح معهم للنايب، يعني خلي النايب يشوفني معهم. وحضرتك شو قلتي؟ ما قلت إشي. هدول اللي حكيتي عنهم أمريكان؟ اسمعي يا أميرة، اصحك تسوي إشي من غير ما تعلميني. وهدول إذا شفتيهم مرة ثانية لا تحكي معاهم. هدول بس بدهم شغلة مشان يضغطوا على النائب، مشان يسوي لهم اللي بده إياه. فهمتي علي؟ جاوبيني، فهمتي علي؟ خلص فهمنا. شو مالك؟ ليش مضطرب؟ ليش خبرت موسى؟ شو فيها؟ شو مأثر عليك يعني؟ ولا خايف ينفضح دورك في الموضوع؟ كيف شو فيها؟ انت غلطت. لا يا حبيبي، أنا ما غلطت. أساساً موسى لما كنت أنت تحكي معي على التليفون عن البنت من مدة، كان موسى عندي هون بالمكتب. بس ما فهم عن ايش بنحكي. مش مهم. أنا حكيت مع موسى عشان يحكي مع البنت وأهلها، لأنه حضرتك لليوم مش قادر تشوفهم مرة تانية. تعرف إني أنا شاكك في الموضوع. أنا شاكك إنه هاي البنت تقدمت طعم إلك عشان تقدمها أنت طعم إلي أنا. هذا كلام نظري بحت. هاي هي نظرية المؤامرة. احنا كل اشي من جيره لا مؤامرة. اللي صار صدفة محضة. على كل حال انت غلطت اللي خبرت موسى بالموضوع. ليش؟ فهمني. راح يثيروها بجريدتهم وبمنشوراتهم. راح تجيبوا سيرة العقبة وسيرة الكامب، وساعتها انت الوحيد اللي رايح توكل هوا. ومش بعيد انه اهل البنت بكره يثيروا قضية الاغتصاب ضدك ويفضحوك. والمستفيد الوحيد من هالموضوع هم الامريكان. موسى ما عم بيجاوب. طيب جرب احكي معه عن النادي، بس اوعك تجيب سيرة الموضوع على التليفون. شو شايف لك نضال مش هون اليوم؟ اليوم قاعدين بيصيغوا بالجريدة. في عدد جديد؟ حضر لي حالك للتوزيع. بس هذا الشاطرين فيه، شغل حرافي، توزيع ومش توزيع. ولا مين بده يوزع؟ هاي الشغلة دايما بدزوها بظهر الشباب. الكبار ما بيقدروا، يعني إذا صار ما صار بيقدروش يركضوا ويرمحوا زينا. يا زلمة خليهم يشاركونا طيب بالتحليل، بالكتابة، ولا بننفعش صغار؟ يا سيدي اكتب وانا من عيوني بنشر لك. ما ظنيت. اوف ليش؟ أنا بقول لك لأن وجهة نظرهم ما تتقارن تماما مع وجهة نظر جريز، في اختلاف. يا سيدي على كل حال أنا اليوم يفترض التقاء أستاذ جريز في تليفون. شكرا. ايش كنت تحكي؟ بقول لك كنت الو، مين بيحكي؟ ولك في حدا ما بيعرف صوت حبيبته؟ اهلين. بتعرفي ان صوتك مختلف على التليفون؟ لا،
انت نسيتني. ينساك الموت إن شاء الله. بس بدك تعذريني، أنا أول مرة بسمع صوتك على التليفون. وكيف طالع؟ حلو؟ هو فيكي إشي مش حلو؟ على كل الأحوال الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة هيك؟ بس؟ لا لا، الليلة بتجي وبنسهر سوا، لا تتأخر، بستناك. هو أنا بقدر. طيب يلا، مع السلامة. مع السلامة يا حبيبي، بعدين بنحكي. الله معك. طيب صحتين وعافية على قلبك. ما قلت لي ليش بدك تشوفني لحالي؟ يعني ما بصير. بعدين ماما بلسانها قالت لي إنه ما في عندها مانع. ما ظنيت. إلي حكت لي الحكي هذا بباب بيتكم. حكي وبس. ماما بدها كل شيء إلها لحالها أو تحت إيدها. هذه أمي وأنا بعرفها منيح. ما علينا هلا. يعني أنت مش موافقة أشوفك لحالك؟ بلا. يسعد لها الابتسامة ما أحلاها. تعرفي يا أميرة، أنا من أول مرة شفتكم أنتوا التنتين دخلتوا بقلبي سوا مع بعض. وهسه هلا القلب مال. لمين؟ أنت بتعرفي. ما بعرف. أميرة، أنا بحبك بجد. أنا بهالكم يوم اللي فاتوا عرفت كل إشي عنك وعن أمك، بس برضو بحبك. شو قصدك ببس؟ بعدين بفهمك، بعدين. اسمع يا أميرة، نزلتنا الجاي على العقبة لابد منها. كل شي صار مرتب ومحضر، وبصراحة أنا نازل لهناك من شانك ومن شان ما أزعل أمك. بس بعد ما نرجع لازم تبطلي هالشغل كله. شغل إيش؟ أنا عندي شغل ممتاز وعندي تجارة، بلا تهريب وبلا حشيش. هدول فيهم خربان بيوت. ولا تنسي إنه في إشي تاني بده يهربه أبو شيبان، وبظن إنه شغلة خطرة كتير. ليش شو بيفرق عن شغلنا؟ لهلا مش عارف بالضبط، لكن بكره بنشوف. الزلمه مش سهل يا أميرة، واللي بيشبك معه بتورط. بتخاف منه؟ بخاف عليكي وبتضحكي كمان. بضحك لأنك ما بتعرف سلطاني. طيب شو قلتي هلا؟ بإيش؟ اللي قلت لك اياه يا أميرة، نبني علاقتنا سوا بعيد عن هالشغلة كلها، وخليها تكون أول وآخر مرة. إحنا مش محتاجين لهم. صدقيني يا أميرة، أنا مش راح أخليكي تحتاجي لحدا إطلاقا. شو قلتي؟ ولالي. اشتقت لي؟ كثير. تعرف، بس تسافر البيروت رح اجي وازورك هناك. تعمليها؟ وعد، بس اذا ما صار معي اشي يعوقني. إيش مثل إيش يعني؟ مرات الواحد بيكون ماشي على رجليه ما بتلاقيه الا وقع. شو لزوم هالحكي؟ ما بعرف يا جريس. خايفة؟ انا ما بخاف من اي شيء،
بس كلامك بدل على انك خايفة. يمكن هواجس. هواجسك كثران الايام هاي. ساعات بخاف عليك. علي؟ من ايش؟ معقولة بعد كل هالعمر حبك كل هالحب؟ معقولة أنا أسافر وأتركك هون؟ بديش أسافر. لا، أنت لازم تسافر ولازم تكمل دراستك. جريس إنسان. معناته أنت ما بتحبيني. أنت بتعرف قديش بحبك. جريس، خلينا نكسب اللحظة اللي إحنا فيها واللي بنقدر عليها. أنا ما في إشي بالدنيا بيمنعني إني أضلني هون وما أسافر وأضلني أحبك. أنا فيه. جريس حبيبي، أنت من طينة وأنا من طينة. كل الناس من طينة واحدة. هذا كلام من داري روحنا بيه وبس. بس كل مين وله طينته.